سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم تلقاكم بخير. اليوم جبت لكم فيديو تاع vlog، ماشي فيديو اليوم vlog للبحر لتيبازا. Voilà، نمد لكم رايي على هذيك la plage، est-ce que مليحه، est-ce que لا لا، est-ce que تقدروا تروحوا ليها ولا لا لا، وتاني واش وجدنا، واش دينا معانا. كيما هنايا في la veille كنا نطيبو باش comme ça نهار كي نجو من البحر نصيبو الماكلة ولا نصيبو العشاء، parce que نجو عيانين. كيما كنتو تشوفوا درنا رشته، الدواره والبوزلوف، دواره بوزلوف هذا وين طيبناهم. وقلت لكم زدنا درنا رشته، يعني فطور وعشاء، و même temps يقعد لنا الغد من داك، العشاء تاع غد من داك، باش comme ça كي نجو عيانين ما نقعدوش نطيبو، يعني نصيبو الماكلة تاعنا واجدة. هنا بارطاجيت معكم كامل شوية شوية من هذيك la journée تاع la veille وتاع البحر، bien sûr la journée اللي رحنا فيها البحر. رحنا للدواوده، bon هي في تيبازا mais دواوده، دواوده مارين. شوفوا la plage familiale مليحه، mais وشنو مسخه مسخه حاشاكم، يعني ماشي vraiment هذيك اللي تقدري تعومي فيها à l'aise. ولا هنايا كنت نوجد واش ندي معايا، كنت حندي هاد الكابة الكبيره، من بعد قلت بزاف كبيرة، و vu que كل واحد راح يدي sac à dos تاعو، صافي انا ندير غير هاد الصغيرة ندير فيها سرابتي برك، هذا ما كان. الحاجات ال basiques اللي لازم ندوهم معانا للبحر. كيما انا ديت سربيته كبيرة وسربيته صغيره، يعني سربيته هذيك اللي نحطها نقعد عليها كي نخرج من البحر، وسربيته اللي ندير نحطها فوق كتافي ولا voilà. زيدو تاني ديت، انا نحب ندي معايا الريحة للبحر باش كي نخرج كي نجي جاية للدار ندير بارفان. المهم les lunettes، سربيته واحدة اخرى هذه نديروها في sac à dos، ما نديرهاش هنايا parce que c'est bon. هنايا غلط، normalement ندي تاع فينوس، ديت هدايا ديتو ما درتوش parce que normalement قلت لكم ندي تاع فينوس. هنايا هادي ma cousine قالت لي زيدي ديري لي الريحة معاك. درت شابو تاع البحر، ما عندكم ما عندكمش، maillot مع شورت، مع زدت درت واحد الفولاغ اللي نلبسو من تحت bien sûr. هنايا الصباح، bon هنايا في الليل، وحده كانت تعجن في المحاجب، وحده كانت دير في la sauce تاع المحاجب. وهنايا على 6 تاع الصباح كنا نطيبو فيهم، يعني شتا دوك الحماس تاع البحر بزاف هايل وبزاف شباب. هنايا قلت لكم درنا يعني ماكله خفيفه، ماكله تاع بحر، درنا محاجب ودرنا les frites، هذا ما كان. Voilà، هنايا في الطريق كنا رايحين ودوك تشوفوا la plage، قلت لكم في دواوده، اسمها plage familiale، ما عندهاش اسم، دواوده مارين plage familiale. هي مليحة وكامل وصح غير les familles، بصح وشنو ماشي تاع اللي تعومي فيها parce que البحر بزاف مسخ. Voilà، المهم les filles، انا presque لحقنا la fin تاع la vidéo، وما تنساوناش ب les j'aime تاعكم. ولا راكي جديدة مرحبا بك و restez branchées، مازال كاين des vidéos بزاف شابين. تهلاو في روحتكم و à la prochaine fois ان شاء الله وسلام.